ولا هي سورية ولا لبنانية ولا فلسطينية ولا تركية، الكنافة مصرية أصيلة. وأنا هنا بتكلم عن الكنافة التقليدية بتاعت جدتنا وأمهاتنا. وقبل ما تعاركني اسمع الحكاية. كلمة كنافة أصلها كلمة قبطية ونطقها كنفتن، بتتعمل من عجينة في شكل خيط، والمصريين بيحطوا عليها سمنة ومكسرات أو قشطة، وبتدخل الفرن وتطلع تتسقي بشربات. بس بسيطة جدا. وأول ظهور ليها كان في أيام الدولة الفاطمية لما استقبلوا بيها الخليفة المعز لدين الله، واتنقلت بعدها لبلاد الشام عن طريق التجار. وعلى الجانب الآخر بيتقال عليها إنها كنافة معاوية لأنها كانت بتتقدم له مخصوص لما كان والي على الشام. وقصتها بتقول إن طباخ القصر عمل عجينة سايلة، فيعني وقعت مغرفة على شكل خطوط رفيع على البوتاجاز، فعجبت الطباخ وقرر يحطها في السمن ويسخنها لحد ما تتحمر ويسقيها بالعسل ويقدمها للخليفة. بصراحة رواية ما تدخلش دماغ عيل صغير. واتثبت بعد كده إنه أكبر كتاب اتكتب فيه وصفات أكل الخلفاء والشعب في الشام هو كتاب الطبيخ لابن سيار، وده ما اتذكرتش فيه الوصفة نهائيا. والكتاب ده أصلا كان قبل ظهور الدولة الفاطمية. الكنافة مثيرة للجدل من زمن الزمن، الحال اتدهور بيها لدرجة إنها بقت بتتعمل بالقلقاس دلوقتي، لا وبيدفع فيها أرقام. مشكلة برضو لما يبقى الأكل فيه موضة. من فترة مش بعيدة هجمنا هجوم شديد جدا على الكنافة بالنوتيلا، كانت جريمة وقتها، ولكن محدش يعرف إن دي كانت مجرد بداية. أنا بقى دقة قديمة، بحب الكنافة العادية، كنافة الأمهات، كنافة بريحة رمضان، بتطلع سخنة قبل الفطار بيترش عليها الشربات، ونبقى متحمسين نقطع منها واحنا بنتفرج على المسلسل، وناكل ونقول تسلم ايدك يا ست الكل. الكنافة أكلة من طعم البيوت.